السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الجديد كوم دابيتود وعدتكم باش ديما نجيب لكم الجديد ان شاء الله حتى تلقاو المراد ديالكم. اليوم كاين واحد ليفينمون بالنسبه لنوفو برانسويك في عده مجالات، يعني تنعاود نكررها في عده مجالات. خليكم حتى الاخر تاع الفيديو تكتشفوا هاد المجالات المطلوبه وطريقه التسجيل كوم دابيتود. يلا مرحبا بكم. خوت مرحبا بكم. الا كنتي اول مره تشوف القناه حاول دير واحد الابوني باش دائما يوصلك جديد، او الا كنتي متابع وفي شكرا على الوفاء ديالك، ودائما تنساش التعليق الزوينه ديالك ولي كومونتير ولي لايك، وشكرا على الوفاء ديالك. دونك اليوم بالنسبه للريكروتمون انترناسيونال بالنسبه لمقاطعه نوفو برانزويك غادي نمشيو ديريكتومون لا باج تاع لي زيفينمون دو ريكروتمون اللي ديما تنشرح فيها. دونك كاينين يلا تحطوا ديرنييرمون واحد 3 البرامج بالنسبه للقطاع ترونسبور، يعني قطاع النقل، قطاع الدواجن الافيكول، وقطاع الغابات الفورستي. دونك كما تيبان لكم هنا على الشاشه événements de recrutement internationaux à venir اللي ديجا اون لين دابا سون اون لين. الاخر اللي كنا شرحنا بالنسبه للناس تاع لا مارين دونك راه سد، دونك سي فيرمي. دابا باقي لكم 3 زيفينمون او 3 يعني مجالات متعدده باش تقدروا تلقاو الخدمه ديالكم في بعض المجالات. بزاف الناس انا عارف متبعيني في قطاع الدواجن وحتى في قطاع ديال الغابات ولا في قطاع الترونسبور. فريمون هاد الفيديو غيكون ان شاء الله يا ربي امين يكون ان شاء الله يعني فيها الخير لكم، وان شاء الله تقدروا تحصلوا على عقد عمل كما بزاف الناس اللي حصلوا على عقود عمل سابقا معنا في القناه خصيصا، لان تعرف اشخاص عديده حصلت على عقود عمل الحمد لله. راهم تيتابعونا في الانستغرام ديالنا اللي هو طريق النجاح كندا. دخلوا مرحبا بكم في اي وقيته. دونك اليوم كما قلت لكم هذه سابقه غنبارطاجيها معكم ديال 3 القطاعات اللي هما مهمه جدا والناس تقلب عليهم بزاف، ماشي يعني سبيسياليتي في لانفيرميير ولا سبيسياليتي مثلا في شي حاجه اللي هاد لي دومين مطلوبين بزاف. دونك قطاع النقل باش دير باش تعرف اش من تخصص مثلا غير كاكزومبل في قطاع النقل، لانه سي لارج ملي تنقولوا قطاع النقل اش من واحد يعني في لي زوف دومبلوا اللي تقدر يعيطوا لك باش تعرف مثلا التخصص ديالك واش كاين ولا ما كاينش. نعطيك كمثال ابار الدواجن ولي فورستي باش ما نطولش لا فيديو. دونك بالنسبه لقطاع النقل غادي نمشيو لاباج ديال سي ان بي، نقدروا نديرو بيتيت ريشيرش دابيتود لي سي ان بي وليت حافظهم انايا مع هادشي ديال لي فيديو. دونك بالنسبه لي كوندكتور دو ترونسبور تنشوفوا سي ان بي اللي هو 7511. ملي تديروا 7511 في هاد الخانه نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. مثلا كوندكتور دو كاميون دو ترونسبور كاين عندنا 7511 7512 13 14. دونك كاملين نقدروا نقلبوا فيهم. دونك لا يكونوا مطلوبين ان شاء الله في هذا الدومين. دونك 7511 غندير ريشيرشي، غادي يعطيني لي زابيلاسيون ديال البروفيل ديال لي كوندكتور في مجال النقل. كاين كوندكتور دي ميناجور، كوندكتور ديال لو كاميون سيمي رومورك، مانوفر دو فراك، دي بانوز، دونك بوا لور. دونك هاد لي كوندكتور هما مقبولين. وتعطيك هنايا لي فونكسيون برينسيبال، يعني هاد لي فونكسيون برينسيبال حاولوا تزيدوهم في السي في تاعكم، يعني كتبوا بانكم تديروا هاد الشيء هذا. المهم تبازاو ماشي كوبي كولي، مي تبازاو تانسبيراو من هاد التكست هذا لان غادي ينفعكم. كوندوير دي كاميون غرو بورتور دي المهم دي ماشين كومسا. اوكي دونك هادي من جهه فوالا. دونك بالنسبه ل 7511 الى درنا مثلا 7512 عطيني كوندكتور دوطوبيس اوبيراسيونيل اوبيراتور اوبيراتريس. دونك هادو لي شوفور دوطوبيس تما لي 7512. دونك حتى هما لا ميم شوز. شوفيو لي برينسيبال لي فونكسيون برينسيبال وكتبوهم في السي في تاعكم. هادو تما غادي يكونوا داخلين في هاد ليفينمون دو ريكروتمون اللي هو 7512. عندك بالنسبه ل 7513 بالنسبه لي شوفور دو تاكسي ليموزين اكسيتيرا. دونك حتى هما غادي يكونوا داخلين. ها هو لا كلاسيفيكاسيون ديالهم. حاولوا تزيدوا هاد الكلاسيفيكاسيون اللي هي هاد لو نيميرو في السي في تاعكم، الفوق ديال السي في تاعكم باش تبعتوا السي في ديالكم بالفرنسيه والانجليزيه. دونك لي شوفور بارتيكوليي، شوفور دو ليموزين، وهادشي كامل خصو يكون ديكلاري على سي الشباب. لما ميمكنش تقول بان غير افيك اتيستاسيون سا فا باسي، سي تري ديفيسيل. دونك غنشوفو 7514
7514. دونك شوفور ليفرور، شوفور ليفريزون دو ميساجري بحال DHL المسائل. دونك هادوك حتى هما مقبولين. دونك تاع لي ليفروز دو بيتزا، ليفرور دو بيتزا اوسي. المهم عندك وراق بان خدمتي مع كوم شوفور دو ليفرور. دونك هادو تقريبا هما لي CNP اللي عرفت. الا نسيت شي حاجه كتبوها لي في كومونتير، مي هادو هما لي زعما لي اون جينيرال اللي تيكونوا مطلوبين. دونك بالنسبه لمجال النقل ها تقريبا عطيتكم واحد ليكزومبل. بالنسبه للدواجن كتبوا افيكول في لا ريشيرش ديالكم. هنايا غادي يعطيكم السي ان بي ديالو. عندك مثلا فوريستي ديال الغابات لا ميم شوز، كتبوا فوريستي هنايا غادي يعطيكم لي سي ان بي، وشوفوا لي زابيلاسيون اللي مكتوبين واش داخله في لا كاتيجوري دومبلوا ديالك ولا لا. مثلا حقاش لي زابيلاسيون تتبدلوا. مثلا الا كنتي في كندا مثلا يقول لك مثلا شي حرفه ماشي نفس السميه، ولا بدا تكون مثلا في المغرب او الجزائر او تونس، دونك ضروري ما تقدر تبدل، ولكن ماشي ديما مي تقدر تكون باغي. دونك غير ردوا البال باش تكون عندكم بليس دو شانس فيريفيو هاد القضيه هادي قبل ما تدفعوا. ثاني حاجه دونك باش تسجلوا في هاد البرامج هادو، لان واحد بور اون دوري يعني انكونو، ما تكتبوش لا دوري دو فان. دونك دفعوا في اقرب وقت. اون فوا نبارطاجي لا فيديو دفعوا في اقرب وقت، لان دي فوا تنقول لكم خذوا وقتكم. دابا دفعوا في اقرب وقت لان هاد نوفو برانزويك ديما كوم سا سا ساريت في نيمبورط كيل مومون. دونك دفعوا في اقرب وقت. بارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي عندهم هاد المهن هادو باش تمو يدفعوا في اقرب وقت، ما تعرف تكون انت فيها الخير عليهم ويجيو ان شاء الله لكندا. دونك بالنسبه لطريقه التسجيل راني ديجا شرحتها، ما نعاود ما فيها باس بالنسبه للناس اللي جداد معنا في القناه، اللي يقدروا ما يكونوش شافوا، لان كثرت الفيديوهات من الناس تخربق، الناس تولي ما عارفه ما يسوي با لاكtualité. من الناس اللي معنا قدام راه عارفين دابا لا روتين كومون تسجل وهذا، بما فيها باس الناس اللي بارفوا تيعكزوا يمشيو يشوفوا لي زونسيان فيديو، تيقول لك راه ما نقدرش نمشي نشوف لي زوطر فيديو، راه يعني الناس عكزانه صراحه. مي بون دونك التسجيل اللي هو ضروري كما قلت لكم في السي في بالفرنسي والانجليزيه. هذا سي جورني دو ريكروتمون سيريوز، يعني اون فوا يقبلك امبلويور خاصك تكون موجود، دوز لونترفيو وتكون بري، ماشي عاد باش بلاتي صبروا عليا نصايب ولا باسبور ما عنديش. خاصكم تكونوا بري الدراري، راه لي سيريو راه لي سيريو. دونك على بركه الله. دونك افون دو كومونسي لو بروسيس d'inscription. Donc, بالنسبة les employeurs, كما تيبان لكم de nous recrutent dans le secteur de transport. Secteur de transport, c'est en général. أنا وريتكم مثلا قبيلة les 4 sous-secteurs ديال les CNP. Donc c'est général. Donc veuillez remplir le formulaire d'inscription suivant. Donc une fois تبغي تعمر الفورميلا، أول حاجة الدراري يكون 4 باج، وكل باج تعمر سميتك، الاسم الشخصي العائلي اكسيتيرا اكسيتيرا. من بعد دوزيام باج تو سكي بروفيسيونيل اكسبيريونس طرافاي ديالك بحال شي سي في مي دون ان فورميلار الكترونيك. و تروازيام باج عاوتاني تعمر لي كونيسونس تاعك مسائل. فوالا حتى لا كاتريام باج مي ما دوش اون باج اون اوتر باج قبل ما دير تعمر لا باج كوم يلفو، لان ما عندكش ان بوطون بريسيدون، يعني ميمكنش ترجع للور. عطينا حذاري الدراري، لان بزاف الناس يزابيو لي فيديو تيبقى يزيد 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 وما تسمعش النصائح، وفي الاخر تيوقع عليه مشكل تيبقى بانيكي. دونك ما تحاولش دير سويفون حتى تكون متاكد بلي زانفورماسيون ديالك راه جوست وراه كوريكت. هذه من ناحيه. الناحيه الثانيه فورما دو سي في تاعك وديال لي دوكيمون اللي غتبارطاجي معاهم في هذا الفورميلا، يكون فورما جي بيج يعني تصويره، او فورما بي دي اف، ماشي وورد ماشي حاجه اخرى، ماشي بي ان جي ماشي جيف ماشي باوربوينت ماشي. دونك جي بيج ولا بي دي اف. دونك اول حاجه خصك باسبور. دونك باسبور اوبليغاتوار، التصويره ديال باسبور. ثاني حاجه الفيزا دو ريزيدونس الا كنتي ساكن في دوله اخرى من غير الدوله ديالك. مثلا كنتي مغربي ساكن في فرنسا، دوله يعني خصك لو فيزا ولا هذاك لو ستاتيو ديالك ليغال. لي ريزولطا دو تيست sont obligatoires si vous avez passé un test linguistique. Donc les résultats ديال التيست من الاحسن يكونوا عندكم. الا كان عندكم مزيان سي طون ميو، ما كانش عندك حاول تخدموا في اقرب وقت باش يكون عندك موجود نهار يوصل لونترفيو توريه ليهم. ليكيفالونس دي ديبلوم كاتريام حاجه، الا عندك مزيان ما عندكش حاول تدفع في اقرب وقت، لان مزيان واخا تيقول لك سي با اوبليغاتوار مي من الاحسن تزيد بلوس دو شانس باش يعيطوا لك.
بالنسبة للسيرة الذاتية و curriculum vitae facultatif ماشي obligatoire على أساس بأن غادي تعمر هذاك الفورميلا ديالهم عندهم في هاد لي باج، هاد لي 4 باج اللي شرحت لك، ولكن زيدوا لأن ما فيها باس تزيد لي دو فورما سوا هنا سوا هنا باش يبقاو ديما عندهم لي دو كوبي. بالنسبة للزوجة تاعك، لا عندك الزوجة تاعك زيد ليها حتى السيرة الذاتية ديالها، فوالا هادشي اللي يخصك، ما خصك حتى شي حاجة ما خصك حتى شي حاجة سافا ايتر اون لين اي غراتوي باش تكونوا متفقين الدراري. دونك هاهي مكتوبة هنايا. دونك قال لك اون فوا تقيد، اون فوا تبعت الفورميلار يا اوكين غارونتي بان غادي يعيطوا لك. دونك على حساب السي في تاعك واش il répond aux besoins d'un employeur غادي نعيطوا لك، سي سا ريبون با خيره في غيره ان شاء الله، وبقى متابع لي نوفوتي حتى ان شاء الله تشدك شي فرصه. مي صيفط السي في تاعك وتوكل على الله، لان راه الناس يعيطوا لهم باش تكونوا متفاهمين. راه انا اللي نشوف الناس لي ميساج في الانستغرام الحمد لله، راه الناس يعيطوا لهم وتيدوزو دي زونتروفيو، وكاين اللي جا لكندا ديجا، راه بزاف تعرف في كندا الحمد لله. دونك كيما قلت لكم هذه لاباج الاولى برينون هذاك الشيء شخصي، من بعد سويفون هادشي لا دوزيام باج راني ديجا شرحتها في الفيديوهات الاخرى باش تقدر تتبع لا ميم شوز. دونك باش ما نكثرش عليكم، هذه طريقه تسجيل بالنسبه لنا جداد. دونك الا كنتي اول مره تشوف القناه، حاول تصيب سي في كنديان بسيره ذاتيه فغي، سي في كنديان بروفيسيونيل، صايب بالفرنسيه والانجليزيه افيك لي دو موتيفاسيون، وحاول تشوف فيديو راه عندي في القناه ديال باش كيفاش تصايب السيره الذاتيه بطريقه بروفيسيونيل. الا عندك ان شاء الله شي مشكل دوز عندي الانستغرام، مرحبا بك، غادي نشوف معك السي في ان شاء الله مع الوقت. دونك هذه تقريبا من النصائح اللي تعطي دائما الشباب. دونك حاولوا تدفعوا في اقرب وقت، لان فرصه لا تعوض الشباب. هذا موقع حكومي ديال نوفو برانزويك، ما في ما فهمتي، ما عندنا من نكاشيو، ما عندنا من نخبيو. هادشي راه لي كلير، الناس اللي متبعيني راه عارفين المصداقيه اللي عندي، ما تنبارطاجيش نيبورت كوا. دونك حاولوا تدفعوا في اقرب وقت، عاونونا غير بالبارطاج مع الدراري الناس مهتمين بالهجره، والله يسهل على كل واحد ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق كاملين. اللي جات فيه شي اونتروفيو ولا خصو شي معلومه بالنسبه لي زونتروفيو دوز عندي مرحبا به. الانستغرام راه دائما محلول في الوجه ديالكم كاملين، مرحبا بكم كاملين وبالتوفيق، مع السلامه.